أنني سأكون لاعب كمال أجسام أو مثلي الجنس، لكني أصبحت لاعب كمال أجسام الحمد لله لحسن حظي. هذا البرنامج برعاية إليت نايتريشن. أنا من كاليفورنيا بالواقع. كنت أقيم مع والدتي ومع والدي في لوس أنجلوس، لكنهم انفصلوا مع الأسف عندما كان عمري 2 عام. كنت دائما أنتقل ذهابا وإيابا. كنت بخير عندما كنت طفلا، وكنت على اتصال بمجموعة متنوعة من الأطفال، يقصد أنه له علاقات وصداقات كان من جيلي أي اجتماعي. كانت طفولتي فيها الكثير من المصاعب. لم يكن لدينا الكثير، كنا نعيش في شقة صغيرة اشتريناها بالقليل من المال. كان لدي طفولة رائعة رغم كل شيء. لن أغير أي شيء هناك. والدتي تنافست في كمال الأجسام، وكانت نشأت عمليا في صالة جولدنز جيم. عندما كنت في 6 من عمري كنت ألعب الرياضة، وأحب أن أمارس هذه الرياضة وهذه الأشياء الرياضية. لم أكن أهتم بمكان وجودي. لقد لعبت للتو. أذهب هناك كل يوم مع والدتي. عندما كان عمري 6 أعوام في جولدنز جيم، ما زلت أتذكر شخصية هيمان، يقصد شخصية كرتونية كان لديها عضلات ضخمة. اعتقدته أنه كان عظيما. نظرت عن كثب إلى الشخصيات من خلال عضلاتهم. منذ ذلك الحين كان واضحا أنني سأكون لاعب كمال أجسام أو مثلي الجنس، لكني أصبحت لاعب كمال أجسام الحمد لله لحسن حظي. أتذكر كيف عدت ذات يوم منغمس في مسرحية هذه الشخصيات. فجأة لاحظت الرجال من حولي بدوا مثل هذه الشخصيات الكرتونية ضخمين العضلات. لأول مرة أدركت مكاني وما الذي يحدث هنا بالفعل. الجيم كان هناك أبطال خارقين حقيقيين كما قلت لكم، كما هم أبطال الكرتون. منذ ذلك الحين شاهدت الرجال في كل ما يفعلونه، كيف تدربوا، وقبل أن أعرف ذلك شاهدت كل شيء منهم وقلدتهم تقليدا حرفيا. في صالة جولدن جيمز الرياضية في السن 6 قالوا لأمي اعتني بولدك. بدأت التدريب عندما كان عمري في 9 أو 10 من عمري، يقصد التدريب الحقيقي. وفي 11 من عمري تقريبا كنت أتدرب بنظام. كنت أتنافس عندما كان عمري 15 عام، لذلك كنت على خشبة المسرح بالفعل. هو أمر غير معتاد، أنا فقط اعتقدت أنه كان رائعا. ما زلت أتذكر بالضبط كيف أضع توم بلاتز. رأيته في غلاف مجلة فليكس، كان بجانب سيارة مثل اللامبورغيني أو الفراري، أي سيارة فاخرة في ذلك الوقت. كان هذا إعلان أو ما شابه. كان بجانب تلك السيارة الرائعة. بدأ مذهلا، ذراعين، كان أشقر اللون، كان لديه هذا الجسد المذهل. فكرت في ذلك، هكذا أريد أن أكون، أي مثل توم بلاتز، مشهور ولديه المال ولديه الجسم. قررت أن أصبح هنا لاعب كمال أجسام حقيقي لجعل هذا عملي. وفي ذلك الوقت ما زلت أؤمن، نعم، أني سأصبح لاعب كمال أجسام وسأجني ذلك المال مثل لاعبين كرة السلة وكرة القدم والمشاهير. اعتقدت أن لديهم كل شيء. كان هذا هدفي في البداية. أكلت نصف علبة رافايولي أو 4 بيضات. يقصد هنا وجبة إيطالية سترونها في الصورة. 4 إلى 5 مرات في اليوم أكل هذه الوجبات، الرافايولي والبيض، لمدة عام كامل. تكلفني الوجبة حوالي 70 سنتا في كل مرة، أي أقل من $1 تقريبا، لكنه مبلغ لا بأس به لطفل أو لشاب صغير مثلي. كنت أقاتل هكذا. عندما ذهبت كنت أتبول. كنت أحاول ألا أتبول كثيرا ظنا مني أني أريد أن أحافظ على الماء في هذه العضلات. هكذا كنت أظن، وهكذا كان علمي بالشيء. لم يكن هناك تكييف أو تدفئة في منزلنا. لمدة عام لم يكن لدي أي شيء، وكان علي القتال حقا. نعم، لقد فزت ب3 مسابقات متتالية. لقد ربحت في ذلك الوقت، ثم شاركت في بطولة ولاية كاليفورنيا لكمال الأجسام. لقد كان عرضا كبيرا. لقد فزت فعلا بولاية كاليفورنيا بهذه البطولة. لم يكن عندي خطة. كان هناك الكثير من الأبطال الضخمين ذو العضلات الناضجة.
عضلات مذهلة، كل شيء يتحدث هناك كان لديه اسم، أي أنهم مشهورين. لم أكن أتوقع الفوز حقا، بالتأكيد أردت أن أفوز في ذلك الوقت. لقد أعطيت هذه البطولة كل ما لدي، ثم فزت. نعم، فزت بذلك اللقب. اعتقدت أن الوقت قد حان الآن، ونعم أتاني الرعاة وأصبح الكثير يريد مني أن أروج له من أصحاب شركة المكملات، لكنها كانت تجربة مدمرة بالنسبة لي. لكن ربما في ذلك المساء في حياتي لا أنساه. بعد ذلك لم يعد أحد يتحدث عن لقبي، أي نسوا كل البطولة للأسف. هكذا، لماذا كل هذا كنت أسأل نفسي.